السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قال الصحفي حفيظ الدراجي معلق قناة بي إن سبور اليوم في تعليقه على مباراة المغرب ضد نيجيريا، مباراة ضمن بطولة كأس إفريقيا لأقل من 20 سنة. وقال حفيظ الدراجي أن المغرب لديه عدة مواهب عالمية في هذه الفئة السنية، لكن لا تتم المناداة عليها لأن المغرب يعتمد على أبناء أكاديمية محمد السادس، وهذا ما يسبب ضعف لهذا المنتخب. وقال حفيظ الدراجي أن إذا المغرب استدعى النجوم العالمية في هذه الفئة السنية سيكون من أقوى منتخبات العالم في هذه الفئة، سيستطيع التتويج بكأس العالم أو الوصول على الأقل لأحد الأدوار النهائية في كأس العالم للشباب. فالمغرب لديه العديد من النجوم في جميع دوريات العالم الكبرى، الدوري الفرنسي، الإنجليزي، الإيطالي، الهولندي، وحتى الألماني وحتى البلجيكي. لكن المغرب يعتمد حاليا على منظومة تعتمد على شباب مكونين في أكاديمية محمد السادس، مما يجعلهم يحترفون في الدوريات الأوروبية. المغرب ينهج سياسة الاعتماد على شباب المكونين داخل الوطن من أجل تسويقهم للدوريات العالمية، وهذا ما يسبب ضعف هذا المنتخب أو هذه الفئة السنية. شكرا جزيلا، والمرجو الاشتراك بالقناة.